السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وفي احوال طيبة. المهم البنات، غادي نشارك معكم واحد التحلية كتجي الصراحة زوينة والله العظيم، كتجي رائعة، فيها ثلاثة ديال الطبقات بدون فرن، بسكوي. كتجي رائعة البنات، كتجي ما شاء الله غزاله، وكتجي تبارك الله زعما كبيرة، وصراحة كطيح اقتصادية، ماشي كطيح تقريبا بشي 20 درهم او 22 درهم باش كطيح، وكتجي غزاله يا البنات والله العظيم، كتجي ما تشبعوش منها. المهم هذه هي التحلية ديالي. غادي ندوز معاكم ندير معكم واحد المقيله ديال الدجاج في الفران بالخضيره. المهم كيف ما شفتوا معايا، غادي نحك تما واحد الخمسة ديال الفصوص ديال الثومه، غادي نشرمل الدجاج ديالي البنات، نديرو في الفران وندوز نحضر معكم التحلية. المهم ديالي، سمحوا لي اخوتي ما بقيت كنحط حتى شي حاجة، الصراحة عييت وش والله مريضه، وراكم عارفين رمضان وتماره والشقا والنعاس، ما كنعسوش وما كنرتاحوش. المهم ما صافي ما بقيت كنلحق نصور والو. كيف ما شفتوا تما حكيت الثومه، درت القزبر والمعدنوس، درت الخرقوم، درت الابزار، درت البابريكا في الحمراء، درت السكينجبير والكمون، درت ديك العطريه ديال الكفتة كتجي مزيونه البنات، درت واحد الضروري مسوس. والله القسم اللي كنهضر معكم والله قلبي كيحرقني والله القسم. المهم درت الهريسه، الحار كيبقى اختياري البنات، اللي كيبغي الحار يديرو. وفي هاد الخلطة اللي عندها حتى صلصه الصوجه تزيدها ولا موطاغ حتى هو دير واحد المعلقة. المهم ما متوفرينش عندي، غادي نشرمل ديك الرجيلات ديال الدجاج وجنيوحات. المهم خديت الدجاج البنات وحيدت لهم ديك جنيوحات وداك الشيء، واحد تبارك الله شي دجاجات كانوا كبارين، قطعت لهم ديك الستوره ديالهم. المهم غنديرهم هكا، قطعتهم قطع بحال ديال لادان، غادي نشرملهم وغنخليهم البنات تقريبا واحد لمدة ساعتين. المهم كنشرملهم مع شي 12 اكثر من ساعتين، وكنردهم حتى كنردهم يطيبوا تقريبا حتى شي 4:30. كنقطع واحد جوج بصلات هكا في ديك اللاطه ديالي، غادي نضيف البنات. بالنسبة للخضره يمكن لكم ديروا غير البصله ومطيشه، يمكن لكم ديروا الخضرة كتبقى اختيارية البنات، يمكن لكم ديروا الخضرة كاملة حتى الفلفله. انا درت غير واحد جوج خيزويات وواحد القرعة، درت البصله كيف ما شفتوا، وغادي ندير البطاطا، كلشي قطعته غير هكا بالطول، المهم ما غلاضينش بزاف صافي. وغادي ندير الدجاج ديالي من الفوق وغادي نغطي عليه وندخلو للفران. الله، درت تما واحد 3 ديال المطيشات وطحنتهم في المولينيكس مزيان صافي، وخويتهم من الفوق. غادي نضيف واحد شوية ديال التوابل هكا على الخضيره ديالي من الفوق باش تجي بنينه. المهم كيف ما شفتوا غادي نضيف لها الخضرة حتى هي كاملة تقريبا اللي درت في الدجاج كلها غادي نديرها فيها. المهم اخوتي اش غادي نقول لكم، الله يفاجئها ليا وعليكم في هاد العواشر وصافي، هادشي اللي غادي نقول لكم. المهم كيف ما شفتوا غادي نستف ديك الدجاج ديالي البنات هكا من الفوق، مخلطين ديك الرجيلات ديال الدجاج وجنيوحات وديك الطريفات اللي مقطعاهم بحال la dinde صافي. غادي نمشي نغطيها بالالومنيوم، كنلقى الصراحة ما بقى ليا شي واحد الطريف، كندير غير ورق الزبدة صافي، وكنغطيه وندخلو للفران. الفران غادي نديروه في الفران ديال الضو، راني شاعلاه من قبل البنات، كنشعلو من الفوق ومن التحت وكنخليه حتى كيطيب على خاطرو. المهم غادي ندير واحد شوية الزيت هكا من الفوق. بالنسبة لديك الزيت عندي مخلطه البنات ما بين زيت رومية وبلديه، شريت واحد الزيت شوية، المهم حيت حايله راني خرجت جبت البنات الورق المرق المطبخ كان ما بقاليش، ورق الزبدة كان ما بقاليش، وجبت الحليب وجبت المايزينا ما كانتش عندي وجيت. المهم كيف ما شفتوا غادي ندير نص لتر الاولى البنات، عاوتاني فاش كنديرو واحد معلقه سكر سنيده، كنلقى عاوتاني الكاكاو ما عنديش، كنولي عاوتاني نصيفط على الكاكاو، كندير واحد 3 المعالق ديال المايزينا. كيف ما شفتوا جبت ديك البيمو، المهم بدون ما نذكروا السمية ديال داير 6 دراهم الواحد. ومول الدار خدا هاد التين صراحة البنات زوين وفيه الماء، وصباح كيعطي واحد التين ديالو حمر، الماء ديال التين ديالو حمر. غادي نعصرو وغادي نزيد معاه واحد شوية ديال الملون ديال الفريز، هو اللي غادي نديروه على الوجه ديال الحلوة ديالي. غادي ندير الطبقة الاولى البنات بالكاكاو، الثانية نخليها غير عادية وغادي نضيف لها واحد 5 او 6 ديال الشكلاطات بويض، والطبقة الثالثة غادي نديرها بالتشين. المهم صافي دخلت لاطه ديالي البنات الفران طيب. صافي غادي ندوز نوجد هاد التحلية باش ان شاء الله غادي نتسحروا بها الا كانت ان شاء الله في المكتب وفي الرزق. الله يرزقنا ويرزقكم اخوتي غير الصحة والسلامة، ويرزقنا ويرزقكم غير الهنا. راه الله يرزقكم اخوتي غير الهنا وراحة البال، راهم هما احسن حاجة في الحياة كاملة، وهي اللي كنتي مرتاحة وخاطرك هاني. والله القسم راه ما خصك حتى شي حاجة، خصك غير تحمد الله وتقول اللهم لك الحمد على كل حال. اما ملي كتكون ربي اللي علمك، شوف راه عاد صيفط الكاكاو جبتو وغادي نطرب داكشي مزيان مزيان ونخلطو ونديرو فوق البوطه ونستمر بالتحريك. كما قلت لكم الا ما كانتش راحة البال ولهنا والله العظيم واخا يكون كلشي ما لا اله الا الله وصافي. المهم ان شاء الله غادي نشارك معكم البنات الفقاص وواحد الحليوه ديال ريشبوند، وغادي ان شاء الله نفارق معكم، نشارك معكم غريبة. الفيديو صراحة راه مسجل عندي والله العظيم، وباش نقاد نمونطيه ولا نقادو ما عنديش الخاطر، ما نكذبش عليكم. المهم اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال وصافي. هادشي اللي غادي نقول لكم. المهم كيف ما شفتوا صافي بقيت كنحرك حتى وصلت لهاد القوام اللي انا باغية. صافي غادي نضيف هاد الكمية ديال الحليب والمايزينا فوق البسكويت. كيف ما شفتوا البسكويت كنت كنغمسها كنحشيه في الحليب ونديروه، حتى الا ما بغيتوش ديروه في الحليب راه البنات كيولي كيذوب في الفم بهاد غير بهاد سميتو الحليب اللي كنديرو عليها راه كتولي كتذوب في الفم. المهم انا زدت ضفت لهم ديك الاضافة ديال كنحشيهم هكا في الحليب ونهز. المهم كيف ما شفتوا عاوتاني غادي ندير 3 ديال المعالق ديال المايزينا، وغادي ندير 3 تقريبا 2 معالق عامرين مزيان ديال السكر سنيده، حيت المعلقة ما كنتش كنهزها عامرة. غادي نضيفها فوق البوطه البنات مع التحريك المستمر، ما تغفلوش عليه، ما تخليوش هكا فوق البوطه وتمشي وتقولوا صافي خليه حتى غادي يتلصق وغادي يضيع لكم. ملي كنبقى كنحرك هكا حتى كيوصل عاوتاني للقوام اللي انا باغية. في هذا الوقت هذا رانا حاشية هذيك التحلية ديالي في الفريغو باش كتشد راسها. الا كان عندك الوقت يمكن لك تخليها غير حداك. انا كما قلت لكم راه المغرب قريبه وداك الشيء كنزرب باش نجي مع باش نسالي هكا قبل ما تأذن. المهم كيف ما شفتوا غادي نضيف واحد 5 يمكن ولا والله ما بقيت عاقلة بالضبط، 5 ولا 6 ديال القطع الشكلاط، هذيك الشكلاطات ديال 4 دريال. كانوا شحال ديك يديروا 4 دريال، دابا ولاو كانوا 5 بدرهم، دابا ولاو 4 بدرهم. المهم في وصلتوا في عيد، فهمت في عيدكم شريتو شي حوايج تكسيتو. هاد العام اخوتي ما كاينش شي حاجة اللي تعجب، والله ما كاينش شي حاجة اللي تعجب، وكاين الغلا بزاف هاد العام. الله يصاوب شي تصويبه د الخير وصافي. والله العظيم الا المسكين مضرر بزاف الصراحة، والله القاسم لا اله الا الله وصافي. الله يحسن العوان، والله العظيم اللي عنده تبارك الله 3 و4 د الاولاد الله يحسن عوانة كيفاش غادي يدير لهم. المهم كيف ما شفتوا صافي غادي ندير عاوتاني الطبقة الاخرى ديال البسكوي، كندير في الحليب وندير فوق ديك والله العظيم اخوتي ملي كنكون ماشي هي هذيك ولا ما كان والله القسم ما كنبغي كاع لا نلوح لا شي فيديو ولا حتى شي حاجة وحق الله. المهم كيف ما شفتوا قلت لكم راه كيتهرس بزاف، كتخصك تحاولي عليه باش ما يتهرسلكش. كي دوزتو الليلة ديال 27 البارح صليتو شوية، كي دوزتوها زوينة اللهم لك الحمد، الحمد لله اللي وصلنا الله سبحانه وتعالى ليها بصحتنا وقدرنا نصليوها وقدرنا ندوزوها. نطلبوا الله سبحانه وتعالى يقبل منا حتى هاد الشهير ويجعلنا من عتق من النار. الله يجعل الله سبحانه وتعالى يغفر لنا ويسمح لنا ويقبل منا صيامنا وصلاتنا ويكون معنا وصافي. والله العظيم اخوتي ما رمضان هو داز مسكين، هو مشى كيطير صافي. ضفت نص يطرو ديال الحليب الاخر اللي ما ضفت، اللي خليته هكاك غير بيض غير بالماء هذا غير بالمايزينا، او كما قلت لكم ضفت له الشكلاط. عندي تما ديك اللتشين معصر، زدت له واحد راس معلقه ديال الملون ديال الفريز، درت واحد 4 المعالق ديال المايزينا و4 المعالق ديال السكر سنيده صافي. وكنخلط داكشي مزيان مزيان هكا فوق الغاد، كندير فوق البوطه البنات حتى ما كيبقاوش ديك الحبيبات متكتلين في مرة. صافي غادي نديرها فوق البوطه عاود مع التحريك المستمر حتى توصل للقوام اللي انا باغية. صافي كيف ما كتشوفوا صافي راها عقدات وصلت. القوام اللي انا بغيت. كنت دايرها في الثلاجة. هذيك النقطة اللي كتشوفوها البنات تما راه غير داك الكارت نص يترو د الحليب الاول اللي بالكاكاو، كانت بقات واحد شوية في الشنافه ديال ديك اللاطه، حيدتها. المهم كيف ما شفتوا عاوتاني كندير في الحليب ونقاد الدورة الثانيه. ما غاديش تكفيني صراحه، غيكون عندي واحد بيمو، واحد جوج بيمويات واخداهم لولدي، حيت الخميس عنده، الخميس والثلاث كيدخل من 8 ما كيخرج من 8:30، ما كيخرج حتى في الايام العادية كيخرج حتى ل1:30، ودابا كيخرج حتى ل 12:30 على ود كيديروا لهم حصة ديال الامازيغيه. لهذا كنعطيه واحد البيمو اولا جوج كيديهم معاه، لان انا ولادي سبحان الله كاملين ما كيقدروش يفطروا في الصباح وما كيفطروش كلهم، مخنعيه معاهم هكا يفطروا الصباح ملي يكونوا داخلين في 8 بصفة نهائية ما يفطروش. كيف ما شفتوا اللاطه ديالي البنات هي طابت صافي، خرجتها من الفران راه كتغلي، خليتها ترتاح شوية لان دابا المغرب راه غادي تودن دابا. المهم هذا هو الفطير د اختكم. شكرا لكم بزاف بزاف، كنتمنى من الله تقبلوا على اختكم وكنشكركم على التعاليق. شوفوا البنات راها جات فنه والله العظيم، الا تمنيتكم تكونوا حدايا وندوقكم منها. ما صراحة ما متوفرة حتى شي حاجة عندي باش نزين، مازال ما تقديت حتى شي حاجة الحلوة، صافي درت لها غير هاد الطريفات ديال الكركاع وهادشي اللي كاين البنات. شكرا لكم بزاف بزاف وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم هاد الشهر بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو، وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي.